الو، هلا حبيبي حسوني. لا لا، ما اطلع اليوم، هسه توني جبت حلويات وراح اشغل ال Play واقعد العب GTA. لا لا، باكر نلتقي، باكر حبيبي. يلا، الله وياك، الله وياك. خل اطب العب Play واكل حلويات واتونس. هلا هلا بمروان، تعال انطيني انطيني، الله جابك. داخل اخر شنو؟ شنو؟ ايش بيك؟ ما شايف هن الشبسات ونساتك كلهن ب 5000 دينار. ذاك المحل وكلش قريب، وعندك رجلين وتقدر تروح وتشتري، لو بس تجيب وتجمع، تجيب وتجمع، تصرف اصرف، حرك جيبك. يابا ايش بيك؟ انا وراي سلفه ووراي كومة شغل، انت كل شيء ما عندك. اعطيني اعطيني اعطيني. والله ما انطي ولا انا استلايه، اريد اشغل ال Play والعب ايش كم game، وعندي شلون فيلم كله حرب واكشن ورعب اريد اشوفه. الله، انا كلش احب هاي الاجواء. يلا يلا، خلينا نشوف الفيلم سوا انا وياك. وين؟ اريد اشوفها وحدي، انت بعد ما بادي الفيلم تاكل الحلويات وتطفر. اريد اشوفها وحدي، من رخصتك. والله خبيث، فد خبيث انت. بسيطه، شوف فيلم رعب. ها، شوف فيلم رعب حلو. اليوم اشوفك الرعب بالحقيقه. بسيطه مروان. ايه، هسه الاجواء لوز والكهرباء مشتغله، خل العب لي ايش كم game GTA وبعدين اشغل الفيلم الرعب. الله، ايش قد متحمس. ايه. خلوا اخر ال Play واشغل الفيلم الرعب، كلش متحمس له. يمه شنو هاي؟ بسم الله الرحمن الرحيم. شنو هاي؟ معقول وقعت من الهواء مال بنكي؟ والله ما ادري. يلا يمكن وقعت من الهواء مال بنكي. خل اكمل الفيلم. شنو هاي؟ وين هاي البزونة؟ شنو هاي؟ معقولة كذب طاب عينه للبيت؟ والله خلي اقوم اشوفه. كل شي ماكو برا. هاي لين يمكن جاي ابوح فيلم رعب هيك اسمع اصوات. يلا خل اكمل الفيلم. شنو هاي؟ شوكو نقص في الحلويات. لا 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 مستحيل. معقول انا كليت وما ادري بنفسي؟ ايه يمكن لين ابوع على الفيلم ومندمج وياه اكلتهن. ما ادري. يلا خل ارجع ابوع على الفيلم. يما يما خل اخذ الحلويات واطفر من هذا الباب. لك ما تعطينا حلويات. ها مروان شكو شبيك؟ انا كنت نايم وسمعتك تعيط ما ادري شبيك. شكو كرار مصيبة مصيبة. شكو يا ستار؟ كنت ابوح فيلم رعب بغرفتي وطلع الجني، وهسه هو موجود بغرفتي. شنو هاي؟ ولك وين اكو هيك حكي؟ هاي انت يمكن تتحلم. وبعدين تعال اقول لك، وين اكو جني يطلع بالنهار؟ حبيبي انت جاي تتحلم. لك والله انا شفته ولابس اسود وسوالي واه، واذا ما تصدق روح شوفه. ولك شنو هاي؟ جني وموجود بغرفتك هسه؟ اي موجود. يلا مشينا خل نروح نشوفه. يلا بس تروح اول واحد. يلا تعال. يلا. هاي ماكو شيء. تعال مروان، هاي غرفتك كل شيء ما بيها، ماكو شيء. شنو هاي؟ شنو؟ هستوى كان هنا وحلوياتي كان هنا وهو اللي اخذهم. شنو هاي؟ ولك هذا الجني يحب الحلويات. اقول لك انا هم البارحة سمعت صوت فوق السطح، يمكن بيتنا مسكون. ايه، بيتنا 100% مسكون. إيه. وانا متاكد حلوياتي كان هنا وهو اللي اخذهن. اي، هذا بيتنا مسكون. اقول لك انت لا تبقى بغرفتك ولا تبقى تفتر بالبيت، روح ابقى يم امي او لا تطلع لا منا ولا منا. وانت وين راح تروح؟ انا راح اروح اطلع ابقى يم جماعتي، لان خاف ابقى بالبيت انام ويجيني الجني ويخنقني وانا نايم. روح ابقى يم امي، لا تطلع، دير بالك ترى يخنقك، اركض. خل اروح اكل الحلويات. عاشت ايدك مروان. اوه خطيه عباله جني. شلون هسه؟ اريد اروح للحمام، خل اروح. ها ضلعي، ايه تعال انتظرني براس الشارع مالتنا وانا راح اطلع لك. يلا بس اكمل اكل واطلع لك. ماشي. هاي بس لا كرار مسوي بيها هاي السالفة، خرب. ولك تنصب علي مو؟ لا ما انصب عليك، وانا مو كرار. شنو انت مو تجيب فلوس حلوياتي جيب؟ قلت لك انا مو كرار، وكرار اخوك كان طالع وهسه رجع، وتلقاه بغرفتك، واذا ما تصدق روح بغرفتك تلقاه قاعد. ها شنو؟ قلت لك انا مو كرار، روح قبل ما ادوس الدقمه وارجع الجن الاصلي. روح. يما. والله خطيه، خل اطفر قبل ما يرجع. هذا الحلويات بعد شبعت، بعد ما اريد عوفن له. شنو هاي؟ ماكو. لا هذا هو كرار وجاي ينصب علي. بسيطة كرار. هاي شلون الفيلم الرعب؟ شكرا على الحلويات. ثمان لا. بسيطة كرار، انا اعلمك. شوف ايش راح اسوي بيك. خرب.